السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم هاد ليكزرسيس هذا. غنحاول في هاد الفيديو نخدم معكم لا كيسيون 1 اي لا كيسيون 2، وبالنسبه لا كيسيون 3 4 اي 5 نحاول نخليها الفيديو واحد اخر. دونك نمشي معكم لا كيسيون 1 لا كيسيون ا. في لا كيسيون اشنو عطاونا سوا بي ان نونتي ناتوريل، قالوا لنا مونطري كو هذاك لامبليكاسيون شنو فيه، نمونطريو الا كان 3 ديفيز بي كاري الور 3 غتكون ديفيز بي. باش نخدم معكم داك لامبليكاسيون غادي نخدمو معكم داك لامبليكاسيون صعيب باش نخدموه بالريزونمون ديريكت ولا بلي زامبليكاسيون ديريكت. بمعنى اخر ننطلقوا من 3 ديفيز بي كاري ونحاولوا نوصلوا ل 3 ديفيز بي. دوك اش غندير معكم تمايا داك لامبليكاسيون نقدروا نخدموه بالابسورد ونقدروا نخدموه بالكونترا بوزي. انا اش غندير معكم دابا غنخدموا معكم بالكونترا بوزي. دوك اشنو بغينا نمونطريو تمايا، بغينا نمونطريو داك لامبليكاسيون. دوك اش غندير غنمشي نستعمل اللوا لوجيك تاع الكونترا بوزي. انا اش بغيت نمونطري هاد لامبليكاسيون هادي 3 ديفيز بي او كاري امبليك ان 3 ديفيز بي. دابري لوا لوجيك تاع الكونترا بوزي اش كيقول لنا بان بي امبليك كيو راه ايكيفالون مع شنو، مع نون كيو امبليك بي. نجي هادشي من لوا لوجيك تاع الكونترا بوزي. النيغاسيون تاع هادي امبليك النيغاسيون تاع هادي. دونك 3 شنو هي النيغاسيون تاع 3 ديفيز بي؟ هي 3 نو ديفيز با بي. اش كنقصد بهادي؟ زعما راه 3 نو ديفيز با بي امبليك النيغاسيون تاع هادي. وشنو هي النيغاسيون تاع هادي؟ هي 3 نو ديفيز با بي او كار. دونك انا في لا كيسيون قالوا لي مونطري بان هاد لامبليكاسيون هي فري. دونك بويسكو عندي هاد ليكيفالونس صحيح، منين جبت هاد ليكيفالونس؟ دابري لوا لوجيك تاع الكونترابوز. دونك هادي حتى هي. دونك باش نمونطري بان هادي فري il suffit باش نمونطري بان هذا فري. دابا هذا ساهل ماشي بحال هذا. مزيان. دابا اشنو كتعني 3 نو ديفيز با بي؟ غندير معكم واحد الرابيل تاع لا ديفيزيون اوكليديان تاع شي اونتيي ناتوريل بي على 3. D'après la division euclidienne de P par 3, on a شنو؟ La division euclidienne تاع P على 3 اش كتقول لنا؟ بأنه il existe un seul couple K R appartient لشنو؟ عندي هنا دو فاريابل. دونك غندير هنا البرودوي كارتيزيان. هاد الكا هذا ابارتيان لان، وهاد الاخ هو غيكون ابارتيان لان تيلكو. منين جبت هادشي اللي كتقول لنا لا ديفيزيون كليديان تاع شي اونتي ناتوريل بي على 3 كتقول لنا بانه غيكون ليكزيستونس تاع واحد الكوبل اونيك كا ار تيلكو شنو، تيلكو بي إيكالا 3 فوا هاد الكا هذا بلوس ار، وهاد الار هذا ماشي ابارتيان، هاد الار هذا ابارتيان هاد الار. يقدر يكون إيكالا 0، يقدر يكون غنمشيو تالين تال 3 موانزا 3 موانزا اللي هي 2. لي كا بوسيبل تاع هاد لوغيست هذا يقدر يكون كيساوي 0، يقدر يكون كيساوي 1، يقدر يكون كيساوي 2. مزيان. هادو هما لي كا بوسيبل. اي اونتي ناتوريل نقدروا نكتبوه شحال عندي من كريتور هنا عندي 3. يقدر يكون ار يكون كيساوي 0 ولا يكون كيساوي 1 ولا يكون كيساوي 2. هادو هما لي كريتور بوسيبل اللي كاينين، ما كاينينش شي وحده رابعه، كاينين 3 تاع ليكا. مزيان. دابا هاد الار هذا فيه 3 تاع ليكا. الا كان ار ايكالا 0 اش كنلقاو بان بي ايكالا 3 كا.
وما تنساوش هذا الكا هذا راه ابارتيان لان. مزيان. سي ار ايكالا، غير تبعوا معايا باش تفهموا شنو كندير. سي ار ايكالا 1 غنمشي نعوض ار بعد، دونك غنلقى بان بي سيكري سو لا فورم تاع 3 كا بلس 1 تيل كو كا ان نونتي ناتورال اونيك ابارتيان لان. و سي ار ايكالا 2 غنلقاو بان بي ايكالا 3 كا بلس 2 تيل كو كا ابارتيان لان. كتقول لنا لا ديفيزيون اوكليديان تاع بي على 3 بان اي اونتي بي ناتورال غيكون كيتكتب على وحده من هاد الثلاثه، ما كايناش شي كا واحده اخرى، كاينين غير هاد الثلاثه تليكا. مزيان. دابا في هاد الحاله هادي، في هاد الا كان ار ايكالا 0 اش كنقولوا؟ كنقولوا بان 3 ديفيز بي، ولا نقدروا نقولوا بان بي راه ديفيزيبل بار 3. وهاد لي كا بجوج هي العكس تاع هادي، هي غنقولوا بان بي راه ني با ديفيزيبل بار 3، ولا نقولوا بان 3 ني با ديفيزيبل، يعني 3 نو ديفيز با بي. دابا شنو غندير؟ انا بغيت نمونطري هذا، دونك غنمشي نسيبوزي هادشي وغنحاول نمونطري هادشي. يلا تبعوا معايا نعاود. الا كان ار ايكالا 0 اش كنقولوا؟ كنقولوا بان 3 ديفيز بي، معنى اخر ملي كيكون لوغيست ايكالا 0. وفي هاد لي كا بجوج كنقولوا بان هاد بي هادي راه ني با ديفيزيبل بار 3، بمعنى اخر 3 ني با ديفيز بي. الا كان 3 ديفيز بي دونك بي غيكون كيتكتب على هاد الشكل، و الا كان 3 نو ديفيز با بي دونك عندك جوج تاع ليكا. مزيان. دونك غنمشي نسيبوزي هادي، غنحاول نمونطري بان هاد لامبليكاسيون راه فري. دونك مونطرون كو شنو بغيت نمونطري؟ بان 3 نو ديفيز با بي امبليك ان 3 نو ديفيز با بي كاري. الا مونطريت بان هذا يفري دونك هذا غيكون افري. مزيان. يلا اون سيبوز كو باش نمونطري هذا غنستعمل الريزونمون ديريكت، غنسيبوزي هادي ونحاول نلقى هادي. اون 3 نو ديفيز با بي، الوغ دابري هادشي اللي قلت لكم هنا غيكون عندي غير جوج تليكا هادو. هادي لا، علاش؟ لان هادي فوقاش تكون صحيحه. الا كانت 3 ديفيز بي، انا دابا راه عندي 3 نو ديفيز با بي، دونك بي غيكون كيتكتب على هاد الشكل و هاد الشكل. الوغ شنو il existe، نقدر نسبق هادي واحد الكا ا بارتيال الان تيلكو شنو؟ تيلكو داك البي غيكون كيتكتب على شكل 3 كا بلس 1 و بي غيكون كيتكتب على شكل 3 كا بلس 2. هاد الكا لا، علاش؟ لان الا كانت هاد الكا راه متناقضه مع هادي. مزيان. هادي هي المعنى تاع 3 نو ديفيز با بي. دوك اش خصني نمونطري دابا؟ خصني نمونطري بان 3 راه نو ديفيز با بي كاري، بمعنى اخر بي كاري ني با ديفيزيبل بار 3، ولا بي كاري راه ماشي ملتيبل تاع 3. مزيان. غنمشي نبدا هنا، غنستعمل ديسجونكسيون دي كا باش نمونطري هادي. غنمشي نمونطري بان هذا صحيحه في هذا الكا وصحيح حتى في هذا الكا. دابا غنمشي للكا الاولانيه، سي بي ايكالا شنو؟ 3 كا بلس 1. وما تنساوش هذا الكا راه قلنا ابارتينال. اون غنمشي نحسب بي كاري، دوك غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري. هذه غتعطينا ايدونتيتي روماركابل، غتعطينا هي 9 كا او كاري بلس 6 كا بلس 1. ندير هنا الوغ دوك غنلقى بان بي كاري عندي هنا 3 وعندي هنا 3 غادي نفاكتوريزي بها. دوك غتعطينا هي 3 كا او كاري بلس 2 كا بلس 1. دوك اش كتلاحظوا هنايا؟ بان هاد بي كاري راه كتساوي 3 فوا شي حاجه بلس 1. دابا كون كانت هنا 0 اش غنقولوا؟ غنقولوا بان 3 راه ديفيز بي كاري، بويسكو هنا لقيت هنا واحد لوغيست اللي هو كومبري. هاد لوغيست في هاد الحاله كيساوي 1. دوك اش غنقول؟ بحال غير هنا عندي بي وهنا عندي بي كاري، معنى اخر بحال لقيت هاد الكا هادي، لقيت بان بي كاري كيتكتب على شكل هاد الكا. دوك اش غنقول في نظركم هنايا؟ واش غنقول بان 3 ديفيز بي كاري ولا 3 نو ديفيز با كاري؟ نو ديفيز با بي كاري، بويسكو هنا لقيت واحد لوغيست اللي هو كومبري ستريكتومون ان نونتي ناتورال كومبري ستريكتومون اونتر 2 هي 3 ولا كومبري ويكال بين 0 و 2. دوك اش غنقول؟ بويسكو لقيت هنا بلس 1 لقيت واحد لوغيست كاين هنا،
دوك اش غنقول؟ الور دونك 3 راه نو ديفيز با بي كاري. فوقاش غنقول ديفيز؟ كون لقيت هنا زيرو. دونك انا مونطريت هادي في الكا الاولانيه. دابا غنمشي للكا الثانيه. سي شنو هي الكا الثانيه؟ هي هادي. سي بي قال شنو؟ 3 كا بلس 2. بنفس الطريقه غنمشي نحسب بي كاري. اون بي او كاري يتيكال شنو؟ غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري. دوك عطينا هي 3 كا بلس 2 لو 2 او كاري. غنحاول نقلب عاوتاني على لو ريست. خصني نلقى لو ريست ديفيرون دو زيرو. بحال غنطبق لا ديفيزيون اوكليديان تاع بي كاري على 3. دوك عطينا هنا 9 كا او كاري. غتعطينا 2 فوا 2 اللي هي 4 فوا 3 غتعطينا هي 12 بلس 4. لاحظوا معايا هاد 4 هادي راه ما نقدرش نعتبرها لو ريست لان هاد 4 راه ما كايناش هنا. دونك تبعوا معايا شنو غندير. غندير هي 9 كا او كاري بلس 12 كا او كاري بلس 3 بلس 1. دابا غنفاكتوريزي ب 3. ولكن هنا غير خصكم تلاحظوا بان هذا راه ضروري خص يكون ابارتيال لان. دوك عطينا هي 3 كا او كاري بلس 4 كا. سمحوا لي هنا ما كايناش هنا او كاري. دونك ما كايناش هنا او كاري بلس 1 حيت هنا فاكتوريزي 3 دونك غتبقى لي بلس 1. لاحظوا معايا بان هذا راهي تنونطي ناتوريل. علاش؟ لان ما تنساوش بان كا راهي تنونطي ناتوريل. دوك اش كتلاحظوا هنايا بان بحال قلبت على لا ديفيزيون اوكليديان تاع بي كاري بار 3 لقيت لو ريست هو 1 بحال هاد الكا هادي. دوك اش غنقول؟ واش غنقول بان 3 ديفيز با كاري ولا 3 نو ديفيز با بي كاري؟ دوك اش غنقول؟ الور 3 نو ديفيز با بي كاري. دوك اش مونطريت هنايا؟ دونك اش مونطريت دابا؟ مونطريت بانه ملي تكون 3 نو ديفيز با بي دونك بي غتكون كتكتب على هاد الشكل او هاد الشكل. في لي كا بجوج لقيت بان 3 نو ديفيز با بي كاري. دونك اش غنقول؟ دونك هذا راه صحيح. دونك 3 نو ديفيز با بي كاري امبليك بان 3 نو ديفيز با بي كاري. دونك هذا يا فري. دونك هذا كيفاش غيكون؟ غيكون حتى هو افري. بار سويت اش غنقول؟ بان 3 الكونترا بويسكو هذا يا فري دونك الكونترا بوزي تاعو حتى هو غيكون فري. الكونترا بوزي تاع هذا راه هو هذا والكونترا بوزي تاع هذا راه هو هذا. دونك انا مونطريت هادي. انا قلت هنا بار سويت زعما راه صحيحه. مزيان. دابا غنحاول نمشي معكم لا كيسيون بي. غير واحد الرومارك هادشي اللي هاد لا كيسيون 1 هنا لاش درنا لا كيسيون ا حيت غنستعملوها في لا كيسيون بي. وبحال هاد لا كيسيون راه فايت استعملتها معكم في واحد لابليكاسيون هنا. هاي راه فايت مونطريت معكم بار لابسورد بان الراسين تاع 2 راه نابارتيان با لكي. واش استعملت هادي هنايا راه بحال لا مونطريت حيت هنا كاينه هاد الدو هادي. اشنا هي ام كاري اي بي؟ راه بحال قلت لكم تمايا بان 2 راه ديفيز ام كاري. 2 ديفيز ام كاري. غير تما عندنا الفاريابل خديناه هو ام وهنا خديناه هو بي. علاش هنا خدامين ب 3؟ لان بغينا نمونطريو بان الراسين تاع 3 راه نابارتيان بالكو. هنا شنو هنا في هاد لابليكاسيون بغينا نمونطريو بان الراسين 2 نابارتيان داكشي. علاش هنا خدمنا بير حيت ملي كنقول بان ام كاري بير بمعنى اخر راه 2 ديفيز بي كاري. شنو مونطرينا تمايا؟ بان الا كان 2 ديفيز بي كاري دونك غيكون 2 ديفيز بي. غير هنا مونطرينا ليكيفالونس. حتى هنا راه صحيح ليكيفالونس. هاد 3 ديفيز بي اوتوماتيكمون راها امبليك بان 3 ديفيز. هادي علاش ما مونطريتهاش؟ لانني ما غاديش نستعملها وراها صحيح. المهم انا غير قلت لكم بالنسبه للراسين كاري تاع 2 راه فايت خدمت معكم في لابليكاسيون تاع لابسور. دابا غنمشيو نرجعوا ليكزيرسيس تاعنا. مزيان. بحال غنعاود نفس الخدمه اللي درنا وصافي.
شنو بغينا نمونطريو؟ بان الراسين كاري تاع 3 راه مابارتيان با. دوكا شنو هو البرانسيب تاع الريكورونس؟ وهو بغيت نمونطري هادي. اش غندير؟ غادي نمشي نسيبوزي سا نيغاسيون. دوك غندير هنا سيبوزون كو. اش غادي نسيبوزي؟ غادي نسيبوزي بان الراسين كاري تاع 3 راه ابارتيان لكيو. مزيان. شنو هي بعدا كيو؟ هاد لونسومبل هادي، لونسومبل تاع لي نومبر راسيونيل، شنو جمعنا فيها؟ جمعنا فيها كاع لي نومبر اللي كيتكتبوا على شكل بي على كيو. مزيان. تيلكو بي ابارتيان لزد اي كيو دينوميناتور ابارتيان لان ايطوال. واشنو اخر؟ والبي جي سي دي تاعهم le plus grand commun diviseur égal à 1. هذه هي لونسومبل كيو. دونك اشنو سيبوزيت هنا؟ بان الراسين تاع 3 راه بارتي الكيو. دونك غتكون كتكتب على هذا الشكل تلكو هذا الشيء. سيبوزون كو الور دونك الراسين كاري تاع 3 غتكون كتكتب على هذا الشكل. علاش؟ لان سيبوزيت بان كاينه في هذا لونسومبل كاع لي زيليمون اللي كاينين في هذا لونسومبل غيكون كيتكتبوا على هذا الشكل. دونك اون بارتيكولي بوغ راسين كاري تاع 3 تيلكو اشنو بي. الا لاحظتوا معايا هنا الراسين كاري تاع 3 راه بوزيتيف. دونك غناخذ هاد بي وهاد كيو. هاد بي هادي غناخذها ابارتيال لان. علاش درت هنا بي ابارتيال لزد؟ لانني ما عرفتش واش هاد ليليمون اللي كاين فيه واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا كان بي ابارتيال، الا كان نيجاتيف راه غيكون داك ليليمون نيجاتيف. كان بي ابارتي كان بوزيتيف غيكون داك ليليمون بوزيتيف. دابا راني عارف بان الراسين كاري تاع 3 راه بوزيتيف. دونك غناخذ بي ابارتيال لان و كيو راه اصلا هي كاينه في ان ايطوال. ان ايطوال اللي هنا كاينه في الدينوميناتور خصها تكون ديفيرون دو زيرو. اي واشنو اخر؟ ما تنساوش هذا. دابا شنو خصني ندير هنايا؟ دابا خصني نلقى شي كونتراديكسيون. الكونتراديكسيون غنلقاوها مع هادشي اللي كاين هنا. غير تبعوا معايا. قلنا هادي ياك. دوك غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري. الور صافي بلا ما نقنعاو بداك الشيء. دوك غنرفع هنا او كاري غتعطينا 3 غتعطيني هنا بي او كاري على كيو او كاري. الور دونك غادي نلقى بان 3 كيو او كاري كتساوي بي او كاري. الور اش ممكن نقول هنايا؟ عندي بي كاري كتكتب على شكل 3 فوا كيو او كاري. هاد كيو او كاري راه بارتي لان. دوك اش ممكن نقول؟ غنقول بان بي كاري اي ديفيزيبل بار 3. بمعنى اخر 3 راه ديفيز بي كاري. الور 3 ديفيز بي كاري. واشنو مونطرينا في لا كيسيون ا؟ مونطرينا الا كان 3 ديفيز بي كاري دونك 3 غتكون ديفيز بي. دونك الور هاد الور غادي منين جتا؟ دابري لا كيسيون ا. الور شنو؟ دونك غتكون 3 ديفيز بي. مزيان. الور دونك الا كان 3 ديفيز بي اشنو هي لا ديفينيسيون تاع هادي؟ لا ديفينيسيون تاع هادي راه فايت درتها معكم قبيله هي هادي. دونك يعني بان لو ريست غيكون كيساوي 0. الور شنو؟ الور بي غتكون سيكري سو لا فورم تاع 3 كا تيلكو كا ابارتي ال ان. مزيان. اذا لاحظتوا معايا شنو عندي هنا؟ عندي هنا بي كاري. دوك غنمشي نحسب بي كاري. الور دونك بي كاري غتكون كتساوي شحال؟ هي 9 كا او كاري. رفعت هنا كا او كاري وهنا كا او كاري. هذا شنو غادي؟ غنرجع وغادي نعوض هنايا. غادي نعوض بي كاري بداكشي اللي كتساوي. الور هادشي كامل اش كندير؟ كنحاول نقلب على شي كونتراديكسيون مع هادشي مع لي دوني. دوك غنعوض هنايا. دوك غنلقى بان 3 كيو او كاري كتساوي بي كاري وهاد بي كاري كتساوي هي 9 كا او كاري. مزيان. غادي نسامبليفي بواحد 3. دوك اش غتبقى لي هنايا؟ الور غادي نلقى بان كيو او كاري هنا راه سامبليفيت نديفيزي هنا على 3 هنا على 3. هنا غتبقى لي واحد 3 كيو او كاري. اش ممكن نقول هنايا؟ اش ممكن؟ لقيت بان كيو او كاري راه كتساوي 3 فوا كا او كاري. دونك ممكن نقول بان 3 راه ديفيز كيو او كاري.
مزيان. وما تنساوش بان هذا الكيو هذا راه ايتان مونتي ناتوريل. دونك نقدر نابليكي عليه لا كيسيون الاولانيه. عندي 3 ديفيز كيو او كاري، الور دابري لا كيسيون ا غنقول هنايا هاد الشيء هذا الور هادي دابري لا كيسيون ا غنقول بان 3 ديفيز كيو. يلا دابا اشنا هي الكونتراديكسيون؟ اشنو كتقول لي هادي خصكم تفهموها. دابا البي عندها لي ديفيزور تاعها وهاد الكيو عندها لي ديفيزور تاعها، مزيان. وكاينين لي ديفيزور كوما، كاينين لي ديفيزور المشتركه. اش كتقول لي هادي؟ بان لي ديفيزور المشتركه الكبير فيهم هو واحد. ايوا هنا لقيت واحد الديفيزور مشترك دابري هاد جوج تاع الحوايج هادو. لقيت واحد ديفيزور مشترك من غير واحد، ماشي من غير واحد، لقيت واحد ديفيزور مشترك اللي كبار من واحد. عندي 3 ديفيز بي وعندي 3 ديفيز كيو. دونك هادشي راه كونتراديكسيون مع هاد الدوني هذا. نعاود غير بشويه. هادي اش كتقول لي؟ بان الديفيزور كومان اونتر بي و كيو الكبير فيهم هو واحد. وهنا لقيت واحد الديفيزور اخر اللي هو كومان وكبر من واحد. واش هادي كونتراديكسيون ولا ماشي كونتراديكسيون؟ هادي كونتراديكسيون. الوغ اش عندي هنا 3 ديفيز بي اي 3 ديفيز كيو. غنقول هنايا سو كي اي ابسورد كار البي جي سي دي تاع بي اي كيو ايكال 1. الوغ شنو اش يقول لنا البرينسيپ تاع الريكورونس؟ بان داكشي اللي سيبوزي طرا فوس. معنى اخر سا نيغاسيون اي فري. واشنو هي النيغاسيون؟ هي نابارتيان با. الوغ راسين كاري تاع 3 نابارتيان با. نقدر نكتب هنا دابري لو برينسيپ دو ريكورونس. نتمنى هادشي يكون واضح ونفهم. نمشي معكم دابا لا كيسيون الثانيه. La question الثانية عندنا تما سوا x y دو نومبر غاسيونيل تيل كو الراسين كاري دو x بلس الراسين كاري دو y ابارتي ل q. دونك هذاك ال x و y راه سون دي نومبر غاسيونيل. اشنو قالوا لنا تما مونطري شنو؟ غنمونطريو بان واخا سوا x y من q شنو عطاونا تمايا تيل كو شنو عندي بان الراسين كاري تاع اكس بلس الراسين كاري تاع ايكغيك هاد لاصوم هذا راه ابارتي لكو. اشنو خصني نمونطري هنايا؟ بغيت نمونطري بان هذا بوحدو وهذا بوحدو بجوجهم ابارتي لكو. مزيان. قبل ما نبدا ملي يكونوا عندي جوج تاع لي نومبر غاسيونيل، نفترضوا دابا اكس و ايكغيك بجوجهم دي نومبر غاسيونيل. ملي كيكون عندك جوج تاع لي نومبر غاسيونيل لا سوم تاعهم كيكون ابارتي لكو. لا ديفيرونس تاعهم حتى هو ابارتي لكو. البرودوي تاعهم حتى هو ابارتي لكو. و الا كان ايكغيك ديفيرون دو زيرو الكوسيون تاعهم حتى هو ابارتي لكو. غير هنا خص يكون ايكغيك ديفيرون دو زيرو. علاش هنايا؟ لان من بعد غنعرفوا بان هاد لونسومبل كيو من بعد غنشوفوا هادشي في الباك ان شاء الله. غنقولوا بان هذا راه تنكور. داكشي علاش هادشي غيكون صحيح. المهم نساو عليا دابا، عقلوا عليا دابا غير هادشي. عندك جوج تاع لي نومبر غاسيونيل لا سوم تاعهم البرودوي تاعهم لا ديفيرونس تاعهم والكوسيوم تاعهم الا كان الدينوميناتور ديفيرون دو زيرو ديما كيكون ابارتي. مزيان. يلاه تبعوا معايا دابا شنو غندير. دابا شنو بغيت نمونطري بان الراسين كاري دو اكس اي الراسين كاري دو ايكغيك راه بجوجهم دي نومبر غاسيونيل. مزيان. قلنا منين غنبدا لاحظوا معايا الراسين كاري دو اكس موا الراسين كاري دو ايكغيك اتيكال اشنو غندير هنايا؟ غنحاول هاد لو نومبر هاد الكونتيتي غنضربها في سا كونجوغ. عطاتنا هي الراسين كاري دو اكس موا الراسين كاري دو ايكغيك
لو كونجوغي تاع هذا هو الراسين كاري دو اكس بلس الراسين كاري دو ايكغيك، ولكن هنا ملتيبليت في لو كونجوغي خصني نديفيزي عليه. غير هنايا باش نديفيزي على هاد الكونتيتي هادي خصها تكون ديفيرون دو زيرو. دابا الا كان اكس و ايكغيك، هنايا غناخد افيك هنايا اكس اي ايكغيك، غناخدهم بجوجهم نون نول. علاش؟ لان الا كان اكس ايكغيك بجوجهم ايكالا زيرو، دونك راه اوتوماتيكمون هادشي اللي بغيت نمونطري راه صحيح، حيت زيرو ابارتي لكو، حيت زيرو راه ابارتي لكو. دونك هنايا غنسيبوزي بان اكس و ايكغيك راه ديفيرون دو زيرو. علاش؟ لان الا كان اكس و ايكغيك ايكالا زيرو، دونك هداكشي اللي بغيت نمونطري الراسين تاع زيرو راه هو زيرو، والراسين تاع زيرو عاوتاني راه هو زيرو وراه ابارتي. دونك الا كان اكس و ايكغيك ايكالا زيرو، دونك اصلا لا كيسيون راه باينه. دابا غنسيبوزي بانهم راه ديفيرون دو زيرو، دونك غيكون عندي هاد لاصوم ديفيرون دو زيرو. مزيان، غنكمل على هاد ليكاليتي. هادي راها ايدونتيتي روماركابل، غتعطيني الراسين كاري تاع اكس وكاري اللي هي اكس مو ايكغيك على هاد الكونتيتي هادي. لاحظوا معايا، عندي هنا اكس و ايكغيك دي نومبر غاسيوريل، دونك كيفاش غيكون لا ديفيرونس تاعهم؟ دونك راه هذا ابارتي لكو. مزيان، وهذا راه عندي في لي دوني، عندي بان لا سوم ابارتي لكو، دونك هذا الدينوميناتور ابارتي لكو. غادي نابليكي هذه، عندي دو نومبر ابارتي لكو، دونك الكوسيون تاعهم غيكون ابارتي لكو. الوغ شنو هو هذا الكوسيون؟ هو هذا لا ديفيرونس. دونك الراسين كاري تاع اكس مو الراسين كاري تاع ايكغيك مالو هذا ابارتي لكو. علاش؟ لان هذا ابارتي لكو وهذا ابارتي لكو، دونك الكوسيون تاعهم دابري هذه القاعده هذه غيكون هذا الكوسيون ابارتي لكو. وشنو هو هذا الكوسيون؟ هو هذا لا ديفيرونس. مزيان، متبعين معايا؟ دابا شنو عندي هذه في لي دوني وعندي هذه مونطريتها. دونك هاد لو نومبر هذا ابارتي لكو وهذا ابارتي لكو، دونك كيفاش غيكون لاصون تاعهم؟ غيكون تا هو ابارتي لكو. غادي نستعمل هذه، عندي هذا ابارتي لكو وعندي هذا ابارتي لكو، دونك كيفاش غيكون لاصون تاعهم؟ غيكون ابارتي لكو. الوغ اشنو هو لاصون؟ نمشي نحسب لاصون تاعهم. دونك عطينا الراسين كاري تاع اكس بلس الراسين كاري تاع ايكغيك بلس غادي نزيد عليه هذا، عندي غير بلس دونك بلا ما ندير لي بارونتيز، دونك هذا كامل راه ابارتي لكو. مزيان، الوغ غتمشي لنا هذه مع هذه غتعطينا جوج الراسين كاري تاع اكس ابارتي لكو. مزيان، الوغ عندي دابا هاد الكونتيتي هاد لو نومبر هذا ابارتي لكو، هادي عندي الحق نزيدها جوج راه ابارتي لكو. هادي راه عندي، علاش؟ لان جوج هاد الجوج هذا جوج راه نقدر نكتبها هي جوج على واحد، والبي جي سي دي راه هو واحد، دونك هاد جوج راه ابارتي لكو. مزيان، دونك هذا ابارتي لكو وجوج ابارتي لكو، غادي نستعمل هذه. دونك الكوسيون تاعهم، دونك هذا على هذا غيكون حتى هو ابارتي لكو. شنو استعملت هذه القاعده هذه. مزيان، غادي نسامبليفي بدو، نكتب هنا دونك الراسين كاري تاع اكس ابارتي لكو. دونك انا مونطريت النص، انا مونطريت بان الراسين كاري تاع اكس ابارتي لكو. دابا بغيت نمونطري بان الراسين كاري تاع ايكغيك ابارتي لكو. سهله، غير عوض ما ندير هنا لا سوم غندير لا ديفيرونس. غندير هنا اي اون، عوض ما غندير هذا بلس هذا اش غندير هذا موان هذا. دوكا تعطيني اي اون الراسين كاري تاع اكس بلس الراسين كاري تاع ايكغيك موان، غندير هذا مو هذا، غادي نطبق هذه. عندي هذا ابارتي لكو ومونطريت بان هذا ابارتي لكو، دونك لا ديفيرونس تاعهم غيكون ابارتي لكو. استعملت قاعده، دونك لا ديفيرونس تاعهم غندير هذا مو هذا، ضروري لي بارونتيز صافي. دونك الراسين مو الراسين كاري تاع اكس غتمشي لنا هذه مع هذه، وغتعطينا هنا الراسين كاري تاع ايكغيك المو مع المو غتعطينا بلس، من اخر غتعطينا دو الراسين كاري تاع ايكغيك. وما تنساوش بان دو راهي تان غاسيونيل. غنعاود هادشي اللي درت هنا. الوغ دو على الراسين كاري تاع ايكغيك على دو راه ابارتي لكو، غنسامبليفي بدو. الوغ شنو؟ دونك الراسين كاري تاع ايكغيك راه ابارتي لكو.
نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا كيسيون 3 4 و 5. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.